السلام عليكم، ايه الاخبار؟ واهلا بيكم في فيديو جديد وفيديو مفيد. والفيديو بتاعنا النهارده بقى هنتكلم عن حاجه مفيده كده من ايام زمان، نرجع على ايام الفيديوهات القديمه بتاعت الطب والتمريض بتاعتنا. وعشان كده بقى انا محضر لكم فيديو مهم جدا والمفروض نستخدموه بالذات في الوقت اللي احنا فيه ده. طبعا زي ما احنا عارفين فيروس كورونا اول حاجه بيسيبها هي الصدر، فعشان هو بيسيب الصدر اول حاجه فاحنا المفروض نعرف هي ايه المشاكل اللي بتكون في الصدر. فعشان كده هنتعلم النهارده نسمع اصوات الصدر ونعرف نميز من الصوت النورمال والاب نورمال، وكمان هنعرف نميز ونعرف الاماكن اللي احنا هنحط عليها الستيتوسكوب او السماعه بتاعتنا. عشان كده بقى ما تنساش تنزل تعمل لايك وتشترك في القناه وتفعل زر الجرس عشان يعني ايه هنشوف التطور. يعني انتوا هتشوفوا التطور في الفيديو ده، فانزل اعمل لايك بقى عشان الناس كلها تشوف التطور والناس كلها تستفاد. مبدئيا كده احنا هنقسم الفيديو بتاعنا لاقسام بحيث ان احنا ما نتوهوش من بعض، والموضوع ده طبعا شخص عزيز عليا هو اللي قاله لي، بحيث ان هو كان بيتفرج على فيديو وتاه مني في نص الفيديو مع ان الفيديو كان 3 دقايق. ايه المينتاليتي العظيمه دي؟ فعشان كده من دلوقتي هنقسم الفيديو وقولوا لي الموضوع ده حلو ولا لا، ولو عندك اي اقتراح في الكومنتات سيبهولي عشان اشوفه بحيث ان احنا نطور المحتوى اكتر واكتر بيكم. والقسم الاول عندنا هنعرف ايه الاماكن اللي احنا بنحط عليها الستيتوسكوب او السماعه ونسمع بيها. وتاني قسم معانا هنعرف ايه الحاجات الاصوات النورمال اللي انت المفروض تسمعها. وتالت قسم برضو معانا هنعرف ايه هي الاصوات الابنورمال اللي احنا ما ينفعش نسمعها. نبدا بقى بالاماكن اللي احنا المفروض نحط عليها السماعه او الستيتوسكوب. احنا هنحط السماعه عادي، السماعه بتتكون زي ما احنا اتفقنا اهو، نحط السماعه ولو هي بتتقفل من الخاصيه الغاليه شبه السماعه دي احنا كده قفلناها، نفتحوها تمام. السماعة عندنا وش ليها كده، والظهر ده بيسمع بيه الهارت ساوند او صوت القلب، وبيسمع برضه صوت الشيست بس على العظم، والحاجات دي ملناش علاقة بيها، احنا لينا دعوة بالجزء الكبير بتاعنا ده. هنحطوه على السماعة، واول حاجة هنحطوها فيها هي هنا. نشيل بقى السماعة عشان نعرف نشرح. واول بوزيشن بنحطه فيه السماعة بيكون هنا واسمه البرونكيال. وطبعا الصوت بتاعه زي ما انتم سامعينه معايا في الخلفية، برونكيال. الله على البرونكيال الجميل. تاني مكان معانا وهو البرونكو فيزيكولاي، وده بنحط السماعه في السكند انتركوستال سبيس بتوين الريبس، السكند والفيرست انتركوستال سبيس بتوين الريبس، يعني ما بين العظمه اللي فوق والعظمه اللي تحت. هتحط السماعه وانت طبعا بتحس عنده وبس تاخد نفس بقى، خليه ياخد نفس. كل ما تحط السماعه خليه ياخد نفس، وزي الاحساس اللي احنا كنا بنحسه لما تحط السماعه على والسماعه ساعه، عارف، خليه ياخد نفس في الاحساس ده. هتحس باحساس جميل. واحنا داخلين على الشتاء اهو الدنيا بدات تشتي، وبالمناسبه انا جاي اصور الدنيا بدات تشتي، يعني مفيش بيعه جائلين، الدنيا بتشتي عليا. ثالث صوت معانا هيكون الفيزيكولاي، وده الفيزيكولاي ده بتكون بتوين الريبس او بتوين الضلوع. في كل الضلوع هيكون في من الامام ومن الخلف تسمع صوت الفيزيكولاي، وطبعا زي ما انتم سامعين ودلوقتي يعتبر من اقل الاصوات وصوت هادي جدا. بقى نخش على القسم الثاني وهو الاصوات. امتى بقى تقول الشخص ده ما عندوش نيموثوركس هيموثوركس؟ اول ما تسمع الاصوات النورمال اللي انا هقولها لكم دي. الاصوات النورمال بتكون في الثلاثه الاماكن، برونكيال وفيزيكولاي وبرونكو فيزيكولاي. نبدا بالفيزيكولاي. زي ما انتم سامعين كده الصوت هادي كلير نضيف، ما فيهوش اي ميه، ما فيهوش اي هواء متداخل. وكمان بيكون الانسبيريشن او الشهيق اطول من الزفير. نخش على الصوت الثاني وهو البرونكيال. والبرونكيال بيكون الشهيق متساوي للزفير، وبيكونوا الاثنين واضحين جدا. الشهيق والزفير بيكونوا واضحين جدا، مفيش اي تداخل ما بينهم ولا اي ديمينيشن ما بينهم. وثالث صوت معانا وهو البرونكو فيزيكولاي، وبيكون زي البرونكيال عادي ما فيهوش اي مشكله، ويكون الصوت يعني مش ضيق، عشان البرونكيال بيبقى ضيق شويه، تحس ان انت جايبه من تحت عشان تحط السماعه هنا، فلا مش هيكون ضيق زيه، بيكون اوضح منه بشويه، وما يكونش فيه اي سوائل او رواسب او اي هواء متداخل مع الصوت ده ويعمل لي الاصوات الابنورمال اللي احنا داخلين عليها دلوقتي. والقسم الثالث بتاعنا وهو هي الاصوات الابنورمال اللي المفروض اللي انا لو سمعتها عند الشخص ده يبقى عنده مشكله ما. وكل صوت ليه مشكله معينه، ما ينفعش اعرف ان الشخص ده عنده ويزي واقول ان هو عنده كذا، والشخص ده عنده كاكل واقول ان هو عنده هيموثوركس. لا، كل صوت بيبقى ليه مشكله معينه
معينه. فعشان كده لو عايزين نتكلم عن كل صوت على حده ونشوف المشاكل اللي بتاعته والامراض بتاعته وكل الكلام ده، اكتب لي في الكومنتات. عايزين نكمل بقى الفيديو بتاعنا ونقول كل صوت هنسمعوه زي ما انا هسمعه لكم دلوقتي، ونميزوه ونشوف الصوت ده اسمه ايه، ويعتبر نتيجه او نديله نبذه مختصره عن الصوت ده. واول صوت معانا وهو الكراكلز، اللي فيه منه نوعين، كويس وفاين، وبنسميه بالعربي كده وبالبلدي كده صوت كركره الشيشه. ونسمع مع بعض صوت الكراكلز الكويس، تحس الواحد بيشرب شيشه قدامك. ونسمع مع بعض صوت الكراكلز الفاين، ونشوف الميزه ما بين ده وما بين ده، ونعرف هو ايه المشكله فيه. اسمع الفاين. الله يا سيدي. المشكله هنا ان في ميه بتكون متواجده على الرئه، فعشان كده كل ما ياخد شهيق او يطلع زفير الميه دي بتتقلب فبتعمل صوت كركره الشيشه اللي احنا بنسمعه ده. تاني صوت معانا هو الديمينشد او الديمينشد، يعني على حسب الاكسنت اللي انت بتشوفني بيها. فالصوت ده بيحس ان هو طالع بالعافيه وضيق قوي، وطالع من مكان ضيق كده المكان واسع، بيصعب اللي احنا نميزوه عشان هو قريب خالص من الاصوات النورمال. بس ادام انت شفت الفيديو ده وعرفت الاصوات النورمال اكيد هتعرف تميزه. وتالت صوت معانا وهو الويزي ساوند، وده يعتبر من الاصوات الشائعه زي الكراكل، وده تحس ان هو زقيق او سفير. واسمع الصوت ده معانا، والصوت ده بيحسسني بالغثيان. طبعا بيبقى خالص، بيبقى متواجد في المدخنين والكلام ده كله، بتحس ان في هواء طالع، بيبقى هواء كتير قوي على الرئه. فنسمع الصوت، تحس ان انت بتعزف مقطوعه معاك. والصوت اللي جاي ده اسمه البلورا راب او البلورا راب، والصوت ده بيكون برضه تحس ان هو ضيق كده بس قريب خالص من الصوت الكراكلز، تحس ان في ميه اساسا موجوده على الرئه. مع صوت البلورا راب، الله، صوت تحس ان في ميه كده. بس والصوت اللي بعده هو الرنكاي. نسمع صوت الرنكاي كده ونشوف هل هو بيسيب رئتين ولا رئه واحده. عايزكم تميزوا الصوت وتسمعوه شويه، وممكن تعيدوا بقى الفيديوهات دي او تبحثوا على اليوتيوب او جوجل عن الاصوات دي كلها وتميزوها، وتعيدوا الفيديو ده كذا مره عشان تركزوا معايا. نسمع الرنكاي. والصوت اللي بعده وهو يعتبر من ازعج الاصوات وصوت مزعج جدا عندي بالنسبه لي، وهو الستايدر. وده بيقول لك ان الشخص ده عنده التهاب رئوي حاد جدا جدا جدا، ولازم على طول التدخل الجراحي والتدخل الطبي العلاجي. والستايدر ده بيبقى صوت صعب جدا. ممكن نسمعوه مع بعض. لا مش مع بعض. بس بكده نكون خلصنا الفيديو ده. ما تنساش تعمل لايك واشترك في القناه وتفعل زر الجرس، وتتابعنا على اكونتات السوشيال ميديا والانستجرام، هتلاقيني هناك على طول. هتلاقي اللينك في الديسكربشن واول كومنت. وهنشوفكم في فيديو جديد ان شاء الله. سلام.